السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من شاف على مسؤول. اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نديرو واحد la recette شي شوية spéciale اللي هي lasagne mais à notre façon. كما تتعرفوا بان اللازان الدراري الوليدات الصغار تيحماقوا عليهم، ولكن حنا اليوم غنديروا بعض الطريقة شي شوية un peu spéciale اللي هي عبارة بحال قلتي طاجين، اللحم ديال الطاجين غنديروها في وسط lasagne ب les pâtes و ب les épinards. Comme ça نحطوا شوية les épinards في وسط la recette، الوليدات الا كلوا شي شوية د الخضرة وغتكون مزيانه بزاف وغتعجبكم la recette، فبقاو معايا. La recette ديالنا ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نحتاجو le bœuf ياك البكري، carottes، oignons، les herbes ياك، les épices، huile d'olive bien sûr و les lasagnes. نبداو ان شاء الله الرحمن الرحيم la recette ديالنا. ناخذ huile d'olive bien sûr، تنحطوها bien sûr هادي سخونة، نديرو huile d'olive ديالتنا. L'essentiel انها تكون سخونة مزيانه سميتو هاد. تناخذ le bœuf ديالنا bien sûr، الزيت سخونة مزيان مزيان parce que le but حنا غادي نسيزيو حنايا هاد les morceaux ديال ال viande. صافي وحده hop comme ça. L'essentiel هو انه خاصنا نسيزيو هاد les morceaux de viande. Après غادي نزيدو فوق منهم شوية ديال sel، poivre، gingembre و les herbes. عندنا le bœuf ديالنا هو تيطيب تيتسيزا plutôt. Entre-temps حنا غادي نحيدو، غادي نوجدو les oignons ديالنا. من بعد غادي نزيدوهم على ال bœuf، غادي نزيدو les épices، poivre noir، شوية ديال ال poivre noir، شوية ديال الملحه، gingembre. غادي نسدو عليه، غادي نسكتو، طفينا عليه البوطه. ندوزو دابا للمرحلة الثانية. Carotte تنقطعوه، va le couper comme des petits cubes بهاد الطريقة هادي. اللي تقطعيه باش ما بغيتو ماشي مشكل، c'est pas grave، l'essentiel هو انه غادي يعطي le goût. Alors bon le bœuf ها هو مازال ما طابش bien sûr. اش غادي نديرو؟ غنحطو فوق منه carotte بهاد الطريقة هادي، غنديرو فوق منه عاوتاني نزيدو فوق منه de l'ail gros morceaux، ورقة سيدنا موسى، غنديرو جوج ثلاثة د الوريقات، le thym، هذا persil، tomate broyée هذه موجودة، هذه فيما مشيتي كاع السواقات ديال اللي كاينين هنا في كندا تتلقى هذه موجودة. و après تنزيدو فوق منه شوية ديال الماء، تقريبا واحد الكاس ديال الماء. كنسدو عليه بحال هكا وتندخلو للفران. Hop au four. غنخليو la viande ديالنا في le four تطيب تقريبا واحد 6 السوايع على 350 فahrenheit. وعندكم عاوتاني la possibilité ما بغيت تخشيو ما باش ديروها في le four، تقدروا تحطوها تطيبوها عادي بحال شي طنجره فوق le feu pendant واحد 3 heures de cuisson على واحد la température مهيله، فهمتي، طيب شوية. هو l'essentiel بيكون داك الطيب ديالو بحال الطاجين. ودابا ان شاء الله دابا غندوزو المرحلة الثانية اللي هي غادي نقادو les épinards ديالنا مع le fromage، OK. ومن بعد غادي ندوزو la cuisson ديال les pâtes وغادي نمونطيو la lasagne ديالنا. المرحلة الثانية اللي عندنا هو نقادو les épinards. هاد les épinards غادي. غادي نطيحوهم فسميتو في زيت العود. OK، زويتات العود. غنجيبو شوية ديال الثومه ديالنا. هاد الثومه تتحمر، تعطي واحد le goût exceptionnel في les épinards. Les épinards ما خاصناش نديرو ليه لا ما لا والو. Les épinards ديالنا تنحطوهم بحال هكا. هاد la quantité كلها اللي تشوف كلها غادي تولي صغيره، ما توليش. OK، on essaie de نحاولوا باش نديرو كاع هادشي اللي عندنا ديال les épinards comme ça. هادي les épinards ها هو هنايا، وهاد les épinards مازال غادي نحيدو منو الماء، tu vois. Bon، les épinards كيما تشوفوهم هما هادو، et هما باقيين سخان. هذا غادي نزيد فوق منهم le fromage، ولكن نخليهم يبردوا شي شوية في الثلاجه. دابا حنا حطينا les épinards ديالنا تيبردوا. Entre-temps غادي نصيبوا la lasagne. Bon، les lasagnes، اغلبية ديال les lasagnes تلقى فيهم واحد le temps ديال ال cuisson، تيقول لك 9 دقائق، 10 دقائق سميتو. حنا ما تصيبوهمش في هذا le temps هذا، parce que تتصيبهم هنايا في الماء، وعاوتاني تمونتي بهم la lasagne ديالك، تعاود تصيبهم فسميتو فوسط في le four، يعني تيوليو les lasagnes les trop c'est trop cuit، c'est pas bon. Alors l'eau يكون salée، très salée، و ça c'est pour toutes les pâtes. Les pâtes كلهم كما بيكونوا، spaghetti، tagliatelles، des penne، des farfalles، n'importe quelle pâte، الماء يكون مالح مزيان. غادي حنا نعطيهم ال cuisson ديالهم، ما غادي ديباسوش واحد 5 دقائق، والماء تيكون تيغلي مزيان طالع، تيكون تيغلي مزيان، parce que غنحطو فيه les pâtes، و après la température ديالته تتهبط. غنجبدو le bœuf ديالنا، et voilà، جينا شوفوا هادشي كيجي. يا سلام، طايب على حقو طريقو، كلشي داكشي هو هذاك. حاجة وحده باقية اللي خاصنا هي ندوق هاد اللحيمات هادو. نعم سيدي، شوف هادشي كيف طلع لنا comme ça، يا سلام. Alors le montage ديال lasagne، normal ال montage ديال lasagne غادي خصنا bon les épinards اللي قدتينا في الاول. OK، هاد les épinards هادو غادي نزيدو واحد 3 ديال les cuillères ديال ال fromage ricotta، 4 المعالق ديال ال fromage ricotta. La lasagne اش يكون فيها؟ Normalement la lasagne traditionnelle، les pâtes، lasagne، fromage، une sauce bolognaise والبيشاميل. حنا داك البيشاميل حيدناه، ما غاديش نديرو البيشاميل حنايا اليوم. غادي نديرو اش؟ غادي نستعملو حنايا le produit laitier اللي عندنا حنايا هو ال fromage ricotta. عندكم d'autres fromages ممكن ديروه، ماشي بالضرورة خاص يكون fromage ricotta، c'est tout. يعني بدلنا la recette ديال lasagne. كما تعرفوا هذا sauce béchamel تيكون فيها الكوزه، حنا دابا حنزيدو الكوزه هنايا. وغادي نزيدو واحد شوية ديال الكوزه هنايا باش تنسم لنا هاد la lasagne. دابا كلشي عندنا هنايا. OK، première chose تنديرو واحد la couche، نمونتيو lasagne ديالنا، واحد la couche ديال la pâte، ديال pâte lasagne. كيما تشوفوا la pâte lasagne pas trop cuite، ما طيباش بزاف باقي، parce que باقي غادي نحطوها في le four. Couche ديال le bœuf مع داك ال carotte مع la sauce ديالتو. تنديرو une couche ديال سميتو ديال ال bœuf، ياك. تنزيد عاوتاني تندير une autre couche ديال ال pâte، ديال la pâte، ها هما. و après غادي نزيدو واحد ال couche ديال les épinards باش نوريو لكم كيفاش غادي يكون. Couche وحده، داكشي اللي عندنا كله غنحطوه comme ça. ومن بعد غادي نزيد couche الثالث، OK. وغاديك الساعة غادي نديرو فوق منها une couche ديال la viande brisée مع la sauce. كيما تشوف، ما محتاج باقي ندير la sauce tomate، لا fromage، لا والو. فروماج غادي نديروه في الاخر على قبل le gratinage، c'est tout. هادشي اللي باقي عندنا ديال la viande و la recette. كيما تتشوفوا فيها les légumes، يعني c'est-à-dire كاين les épinards، كاين شويه، كاين ال carottes، كاين les oignons. وهذا الشيء مزيان للوليدات باش يتعلموا يعيدوا ياكلوا les légumes d'une autre façon. و après غندير فوق منو ال fromage. نعطيو واحد شوية فروماج مزيان باش يتكراتينا. فروماج حنا تشيدار، تقدر دير فروماج ديال التشيدار اللي عندكم، ماشي مشكله. بالضرورة غادي يكون هذا الفروماج اللي درت هذا، mais ce qui est disponible. ندخلوها في le four، نخليو la lasagne ديالنا تقريبا واحد 30 minutes، 25 minutes في le four باش bien gratinée، ونقدموها ان شاء الله الرحمن الرحيم بالصحة والسلامه. Bah voilà، كما تتشوفوا la lasagne ديالتنا هي موجوده. تقريبا من بعد ديك 25 ولا 30 minutes de cuisson lasagne هي موجوده. وغادي ندريسيوها، نقطعوها على 6، 8، bon كما بغيتو، كونوا libres في هاد المسائل هادو. تنتمنى هاد la recette تعجبكم وتجربوها في المنازل ديالكم، وتنضربوا معكم موعد في حلقة جديده، في recette جديدة مع شاف على مرسول.